إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة وفعل زر الجرس ولا تنسى دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. مرحبا بكم أصدقائي صديقاتي في درس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية بقواعدها. موضوع درسنا اليوم عن الكمية la quantité. سنتعرف من خلال هذا الدرس طريقة التعبير عن الكمية exprimer la quantité. نتمنى أن تعم الفائدة الجميع مع تمنياتنا لكم بالتوفيق والنجاح. إذا درسنا كما أسلفنا الذكر التعبير عن الكمية في اللغة الفرنسية. للتعبير عن الكمية في اللغة الفرنسية يمكننا الاعتماد على طريقتين أو أسلوبين. الأسلوب الأول التعبير عن كمية مضبوطة، إذا بالفرنسية يعني ترجمة لهذه الجملة للتعبير عن كمية مضبوطة. كمية مضبوطة أو محددة هي إذا une expression déterminée, une expression déterminée. إذا لاحظوا جيدا فقط للإشارة، يعني الأصوات المكتوبة بالأحمر أو بالأزرق يعني أصوات منطوقة، والأصوات الغير يعني منطوقة مكتوبة بلون أسود. إذا نأخذ أمثلة كما تلاحظون لدينا هنا. أولا الأسلوب الأول يعتمد على التعبير عن كمية مضبوطة بالضبط. استوردوا 3 ملايين طن من القمح. إذا سنحاول ترجمة هذه الجملة بالفرنسية. استوردوا، إذا استورد importé. إذا استوردوا في الماضي دونك لو باسي. إذا سنقول ils ont importé 3 millions de tonnes de blé. إذا سنحاول يعني فصل الأصوات المنطوقة نفس الشيء مع هذا البرنامج رائع. إذا أصوات منطوقة أو إن، وأصوات غير منطوقة هنا تي إس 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 كذلك. إذا كما تلاحظون هنا. إذا ils ont importé 3 millions de tonnes de blé. الجملة الثانية إذا كما تلاحظون les expressions هنا محددة مضبوطة déterminée. استعملنا 3 مليون دو طن. إذا نجح 60% من الطلاب. نجح réussi. نجح إذا في الماضي دونك 60. إذا نحن لن نترجم حرفيا ولكن يعني ترجمة تقريبية. 60% d'élèves ont réussi. إذا سنفصل الأصوات المنطوقة والغير المنطوقة أيضا نفس الطريقة. إذا ما هذا البرنامج رائع. 60% 60% d'élèves ont réussi. إذا المثال الثالث لدينا 6 بيوت. لدينا 6 بيوت هنا سهلة جدا. يعني لدينا nous avons le verbe avoir. nous avons 6 maisons. nous avons 6. إذا يمكن كتابتها هكذا أو هكذا بكل بساطة. 6 maisons. إذا هنا 6 maison S à la fin لأن الجمع لدينا هنا جمع. إذا c'est la visée. Donc nous avons 6 maisons. إذا كما تلاحظون S لا تنطق. nous avons منطوقة، avant منطوقة، maison منطوقة. إذا هذه هي الطريقة الأولى. يعني الطريقة الأولى أو الأسلوب يعني للتعبير عن كمية مضبوطة بهذا الأسلوب. الأسلوب الثاني. إذا سننتقل الآن للأسلوب الثاني.
لأن هنا فقط عبرنا عن الكمية يعني كما تلاحظون هنا ب60% أو 6 أو طن كما لاحظتم. إذن ننتقل إلى الأسلوب الثاني. الأسلوب الثاني للتعبير عن كمية نستعمل هذا الأسلوب للتعبير عن كمية غير مضبوطة، أي بدون تحديد للتعبير عن كمية كبيرة أو تعبير عن الكثرة نستعمل. إذن الأسلوب هنا يعني الأسلوب الثاني للتعبير غير محددة، يعني كمية غير محددة. une expression indéterminée. إذن une expression indéterminée. إذن كما تلاحظون une expression indéterminée كما تلاحظون. إذن بهذه الطريقة يعني تعابير المستعملة الكثير مثلا نستعمل beaucoup يعني الكثير، الكثير نستعمل كذلك plusieurs العديد، plusieurs نستعمل أيضا nombreux يعني الكثير، nombreux يعني الكثير أيضا. نستعمل أيضا إذا نستعمل plein de ممتلئ، plein de pardon en majuscule. إذا plein de إذا سنأخذ يعني plein de أو plein de ويعني ممتلئ. إذا نأخذ يعني أو تعبير آخر مثلا trop de الكثير من. إذن هنا سنأخذ يعني أمثلة des exemples. إذن exemple مثلا يمكن أن أخذ في المثال الأول beaucoup سنختار يعني مثال beaucoup. Par exemple, il y a beaucoup de femmes ou bien de neige. Il y a beaucoup de neige, par exemple. Il y a beaucoup de neige. Il y a beaucoup de neige. إذن سنحول هذا النص إلى سيلابيزي ليعطينا P لا تنطق. Il y a beaucoup de neige. Il y a beaucoup de neige. ترجمة لهذه الجملة يعني يوجد الكثير من الثلج. يوجد
كثير من الثلج. الثلج، يوجد الكثير من الثلج. عفوا. il y a beaucoup de neige، إذا يوجد الكثير من الثلج. نأخذ مثال آخر. Par exemple, si vous traversez plusieurs obstacles عندما تمر من مثلا العديد من العقبات. مثال إذن بالفرنسية vous traversez vous traversez plusieurs obstacles تمر بالعديد من العقبات. مثلا تمر بالعديد من العقبات. إذن هذه الجملة سنحولها إلى جملة يعني سيلابيزي. يعني vous traversez plusieurs obstacles. تمر يعني هنا استعملنا beaucoup expression beaucoup، استعملنا plusieurs. والآن نأخذ مثال آخر ل trop مثلا. في القسم عندما يقوم التلاميذ يعني بالضجيج يعني نقول le bruit. Il y a trop de bruit dans la classe. Par exemple, il y a beaucoup, il y a trop de bruit dans la classe. إذن سنحول إلى هذا. يعني يوجد الكثير من الضجيج في القسم. يوجد الكثير il y a trop de bruit dans la classe. يوجد الكثير من الضجيج في القسم. بقي لنا فقط التعبير عن كمية قليلة أو التعبير عن القلة. نستعمل ما هي يعني استعمالات التي يمكن أن نستعمل. إذن نستعمل مثلا peu يعني القليل. القليل أو pas beaucoup ليس كثيرا. pas beaucoup ou bien moins. أقل يعني هنا أقل أو البعض certains. البعض. إذن هنا سنمر لإعطاء فقط الأمثلة. إذن par exemple, j'ai peu d'argent. J'ai peu d'argent. لدي قليل من المال. عفوا. مثال آخر moins. Rachid, par exemple, est moins grand
moins grand que Samir. Par exemple, المثال الأخير certains élèves n'ont pas de stylo. N'ont pas de stylo. N'ont pas de stylo. N'ont pas de stylo. إذا نصل إلى نهاية هذا الدرس. نتمنى أن نكون قد وفقنا في تقديم بعض المعلومات في هذا الدرس، وشكرا لكم.